السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله ده رابع فيديو في السلسلة اللي احنا بدأناها الشبكات، والفيديو اللي قبل الأخير ففي فيديو تاني في الكورس بتاع الشبكات، وإن شاء الله يبقى كده خلصنا الكورس اللي احنا محتاجينه عشان ندخل السنة الجديدة واحنا فاهمين كل أساسيات الشبكات. فالفيديو ده نتكلم عن الراوتر والسويتش والهب، الدليل الشامل لأجهزة الشبكات كلها. فبطلب منك كده في الأول اشترك في القناة عشان إن شاء الله تسمع الكورس كله، وكمان اول ما الفيديو الجديد ينزل يوصل لك انت اول واحد وتقدر تستفاد منه. اول فيديوهات كلها بسيطة ان شاء الله، كلها يعني 10 دقايق او 12 دقيقة. بس اهم حاجة في الفيديو ان انت تفهمه وتراجع عليه، والملحوظات اللي هي مكتوبة تركز فيها جدا. ودي كده احصائية بتوضح الناس اللي مش مشتركة، فانت قبل ما تدخل كده في اجواء الفيديو والمذاكرة اشترك كده. هنشرح في الفيديو ده ان شاء الله الراوتر والسويتش والهب من نظرة النتورك والشبكات. فإن شاء الله خلينا نبدأ كده على طول. يعني إيه الفيديوهات دي، أو إيه الشبكات دي، أو إيه الأجهزة دي بنستخدمها ليه يعني؟ أجهزة الشبكات هي الأساس الذي يربط الأجهزة ببعضها لتمرير الداتا. تختلف هذه الأجهزة جذريا في مستوى ذكائها. ركز في المعلومة دي عشان نحتاجها. كل جهاز يتم ابتكاره لحل مشكلة أو قصور في الجيل الذي يسبقه. هنبدأ بالهب، بعد كده السويتش، بعد كده الراوتر ان شاء الله. ده كان فيه قصور، جه السويتش عدلها او ضاف عليها مميزات او عالج القصور اللي كان عنده. السويتش كان فيه قصور، الراوتر جه عالج القصور ده. خلينا نبدأ كده مع اول جيل الهب. ايه هو الهب؟ جهاز جهاز لربط الأجهزة في نطاق شبكة داخلية اللي هي اللان Local Area Network. الجهاز ده بيشتغل او بيعمل في فيزيكال لاير 1. ايه هي اللاير وايه هي الطبقات دي؟ هما 7 طبقات ان شاء الله هنشرحهم في الفيديو الجاي اللي هو يبقى اخر فيديو ان شاء الله في الشبكات. زي ما قلت لك الهب ده بيعمل شبكة او بيربط الاجهزة داخل الشبكة، لكن مش ذكي، مش ذكي اطلاقا. يعمل كمكرر للإشارة، لا يمتلك أي قدرة على قراءة محتوى البيانات أو محتوى البيانات أو معرفة المستلم. بمجرد استلامه عبر البورد يقوم بنسخها وإرسالها لجميع المنافذ الأخرى. يعني أنت جهاز A عاوز تبعت رسالة لجهاز B بس، يعني عاوز الموظف اللي هنا يشوف الرسالة بس. لا، ده ما تقدرش تعمله بالهب، مستحيل تعمله بالهب. الهب ياخد الرسالة منك يبعتها لكل الأجهزة A و B و C و D، واللي نفسه فيها بقى يعني اللي يقدر يفهم الرسالة ياخدها ليه. فهمتني؟ اللي هو يعني مفيش خصوصية، مفيش أمان، مفيش أي حاجة. مش عارف العنوان يعني. انت بتقول له انا عاوز ابعت الرسالة، يقول لك هات الرسالة انا ابعتها لك، انا متكفل بكل حاجة، يجي باعتها للدنيا كلها. اي حد عنده متوصل بيجي باعتها. ايه المميزات وايه العيوب؟ تعالى نعرف العيوب. هو المميزات بتاعته التعريف بتاعه اللي هو بيربط الاجهزة بس، مفيش اي حاجة تاني. لكن العيوب بقى عيوب قاتلة. عيوب سكيورتي، انعدام الخصوصية، جميع المستخدمين تستلم بيانات غير مخصصة لها. انت عاوز تبعت لسي اللي يوديك لبي واي ودي نو سكيورتي. اهدار الباندويتس، زحام شديد، ترافيك يعني. وحاجة كمان يعني انت تقدر، دي هنا موجودة هنا اهو. التصادم ده لا يمكنه الارسال والاستقبال في نفس الوقت. يعني انت تبعت بس، تستقبل بس، ما تقدرش تعمل الحاجة مع الاتنين. تكنولوجيا قديمة ومندثرة، لا تصلح للشبكات الحساسة أو الحديثة. دي العيوب بتاع الهب اللي هو أول جيل. تاني جهاز معانا وهو السويتش. ليه اخترعنا السويتش؟ علشان يسد الثغرات اللي كانت موجودة في الهب. زي مثلا ان هو ياخد رسالة من A يبعتها لسي. سي هو اللي استقبل الرسالة بس، من غير ما بي ما يعرف ولا يطلع على محتوى الرسالة، ومن غير ما دي يعرف محتوى الرسالة ولا يقدر ان هو يطلع عليها. هو بيعمل ازاي؟ بيعمل في الداتا لينك لاير، يدعم الاستقبال والارسال معا في نفس الوقت. فول دوبلكس، هناك كان هاف دوبلكس بس، يعني يا اما ارسال يا اما استقبال.
بس مش في نفس الوقت. برضو يعتمد على الشبكات الداخلية اللي هي زي اللان، يتجاوز النبضات الكهربائية عن طريق. طب ازاي بقى بيعرف سي؟ عن طريق الماك ادرس. بس في خطوة قبل الماك ادرس، يعني مش اول ما تركب السويتش في الشبكة بتاعتك هيعرف على طول ان ده جهاز سي وده جهاز بي. هنتكلم عن الخطوة دي دلوقتي. يبقى الميزة اللي جه السويتش عشانها، علشان يسد الثغرات بتاع معرفة الأجهزة. الهاب كان بيبعت لكل الأجهزة، لكن السويتش بيبعت للجهاز اللي انت عاوزه بس، اللي انت قصده. طب ازاي بيعرف؟ قلنا عن طريق الماك ادرس. طب هو بقى بيعرف الماك ادرس ده ازاي؟ تعال اوريك ازاي. قلنا ان السويتش شغال عن طريق الماك ادرس. طب ازاي بيفهم الماك ادرس ده وهو اصلا ما يعني لسه ما توصلش مع الاجهزة؟ ففي الاول بيقولك السويتش بيشتغل كهب اول مرة بس. بيبقى عنده جدول اللي هي بتاع البورتات دي، كل جهاز متوصل ببورت. اول رسالة زي الهب، بيوزع الرسالة لكل المستخدمين اللي موجودين عنده. اول ما يوصل للاجهزة اللي متوصلة الرسالة دي توصل والجهاز يرد، فهو بيقدر ياخد الماك ادرس بتاع كل جهاز ويسجله عنده. يعني البورت ده مثلا رقم واحد، والماك ادرس بتاعه ده رقم اتنين، الماك ادرس بتاعه ده. اول مرة بس. بعد كده بقى هو ذكي، مش غبي زي الهب. التوجيه ده في المرات الجاية بيرسل البيانات مباشرة من المصدر اعتمادا على الجدول. يعني هو عنده الجدول بتاع البورتات ده، بيقدر ان هو يسجل بقى ده الماك ادرس بتاع مثلا جهاز ايه، ده الماك ادرس بتاع جهاز سي. فمن خلال النقطة دي بيقدر ان هو يعرف الاجهزة. خلينا بقى مقارنة كده على السريع بين الهب والسويتش. المقارنة دي طريقة التوجيه هنا برودكاست لجميع المنافذ، يعني بيبعت الرسائل كلها لكل الأجهزة اللي موجودة. هنا يوني كاست. يوني معناها اللي هي يونيك، مميز أو مقصود. هنا بيبعت للجهاز اللي هو مقصود بس. هنا فيزيكال لاير 1، داتا لينك لاير 2. دي الطبقات ان شاء الله نشرحها في الفيديو الجاي. هنا هاف دوبلكس اللي هي طريقة الاتصال، بيبعت بس او يستلم بس، يعني الطريقتين مش مع بعض، مش في نفس الوقت. هنا فول، هنا يقدر ان هو يبعت ويستلم في نفس الوقت من كل الاجهزه. هنا ما يعرفش العناوين، ما يعرفش العناوين بتاع المنازل او العناوين يعني بتاع الاجهزه. يعتمد على الماك ادرس، فعارف كل جهاز متوصل على البورت رقم كام ويقدر ان هو يوصل له. الامان هنا مفيش امان خالص، بيبعت لكل الرسائل لكل الاجهزه اللي موجوده. هنا الامان عالي جدا، علشان الجهاز ما يعرفش اصلا ان في ارسال، وما يعرفش يقرا الرسائل او محتوى الرسائل الموجوده. هي الرساله بيطلع من الشخص المرسل للشخص المستلم بس، او الجهاز المستلم، يعني من غير ما يبقى فيه وسيط في النص. نيجي دلوقتي على تالت جهاز معانا، وهو الراوتر، بوابة العالم الخارجية. ايه هي بوابة العالم الخارجية؟ وهي الانترنت. لكن الاجهزة اللي احنا كنا بنستخدمها اللي هي الهاب والسويتش كانت عبارة عن شبكة داخلية، لان. لكن احنا دلوقتي عاوزين نتعامل مع الانترنت، وزي ما قلنا الانترنت هي شبكة الشبكات عبارة عن وان. تمام. السويتش الاجهزة ببعض داخليا. الراوتر ربط الشبكات المختلفة ببعضها، يعني يطلعك على الانترنت، على السحابة الإلكترونية. ما تقدرش تتصفح الانترنت من غير راوتر او من غير جهاز يطلعك على الانترنت، زي الفيسبوك مثلا، اي بقى السوشيال ميديا كلها. يعني انت بتشوف الفيديو بتاعي دلوقتي وانت عندك راوتر وشغال بيه، وتقدر من خلاله تتصل بالسيرفرات بتاع اليوتيوب وتجيب لك الفيديوهات بتاعتك. فهمتني؟ الجزء ده معقد شوية، عشان احنا طبعا اتطورنا، ده الجيل التالت. يعني لو نزلنا هنا كده تحت، هتلاقي ايه؟ ان الراوتر بيستخدم حاجه اسمها راوتنج لوجيك. بيعمل في النتورك لاير 3. الهاب كان 1، السويتش 2، الراوتر 3. رسم الخرائط للبيانات. الراوتنج لوجيك ده
بيحلل حاجة اسمها الحزم او الباكج. خلينا نطلع دي سنة كده. علشان ايه؟ ياخد قرار ان هو يراجع الاي بي ادرس بتاع الحزم اللي طالعة والاجهزة اللي بعت الحزم دي، ويشوف احسن طريق يطلع بيها البيانات دي للإنترنت. الموضوع يعني أنا مش عاوز في مصطلحات معقدة يعني. خلينا نرجع كده. زي ما قلت لك الراوتنج تيبل بتحدد أفضل وأسرع مسار لخروج البيانات من الشبكة بتاعتك لأي شبكة تاني. والراوتر بيتعامل مع الاي بي ادرس لبناء جداول التوجيه. الموضوع معقد في الراوتر شوي، في رحلة بتاع بيانات، يعني مش بالسهولة. عشان احنا طبعا طلعنا على الانترنت، يعني مش بالسهل ان انت بقى تشرح بقى في شبكة لوكال اريا بتاعتك والاجهزة بتاعتك. انت دلوقتي بتتعامل مع عالم خارجي. انت البي سي ده عاوز يبعت للبي سي ده، فانت بتستخدم راوتر بتاع خاص بالجهاز ده، فده بيطلعك على الانترنت. والجهاز ده عنده برضو راوتر بيطلعه على الانترنت، ومعاكم مليارات الأجهزة التانية على الإنترنت. فالموضوع يعني أصبح معقد بكتير، كتير جدا عن السويتش والهب. وهنا الأساسيات، يعني أنا مش عاوز أشرح لك حاجات معقدة. أنا قلت لك أساسيات، وإن شاء الله في الفيديوهات الجاية هنشرح حاجات أعمق. ولكن عشان تفهمني دلوقتي، الهب جهاز بسيط بيبعت البيانات في اللان أو الشبكة بتاعتك كلها للأجهزة. ده الجيل الأول. الجيل التاني السويتش، جهاز بقى ذكي شوية وموثوق، بيقدر إن هو يحافظ على البيانات بتاعتك بإن هو يستخدم الماك أدرس، بيبعت لكل جهاز. كل جهاز أنت عاوز تبعت له الجهاز المحدد بس. هنا الراوتر بقى أحسن من ده وأذكى منه، كل جهاز أذكى من اللي قبليه. يربط الشبكات المختلفة بالإنترنت عبر الاي بي أدرس، ويختار أفضل مسار للبيانات. افهمك حتة بتاع الباكج دي. آه، الحزم او يعني ايه الحزم او الباكج؟ اي بيانات فيديو او صور او نصوص بتبعتها عن طريق مثلا واتساب او عن طريق اي حاجة، فهي بتتقسم لكذا حزمة اسمها باكج، وكلهم بيروحوا للراوتر عن طرق مختلفة. فالراوتر بيختار أحسن طريق للباكج الأولى ويبعتها ليه للجهاز اللي أنت عاوز تبعته، مثلا لجهاز في القاهرة. يختار المسار التاني، ده بتروح عبر البحار والمحيطات وتروح للسيرفرات بتاع واتساب، وبعد كده تروح للجهاز المحدد بالاي بي ادرس. الباكج رقم 3 يتجمعوا هناك. لكن هما مش بيمشوا في نفس الطريقة، عشان انت لو سمعت اول فيديو، فالباكج دي لو مشت كلها في مكان واحد، يعني الانترنت مثلا عامل زي اهو، زي مثلا لو في ماسورة او حاجة، الباكج كلها مشت مع بعض، هيبقى في تصادم وبطء جدا في البيانات. لكن لما يبقى عبارة مثلا عن مواسير كتيرة، وكل باكج ماشية في ماسورة لوحديها، فده بيحرر جدا السرعة بتاع الانترنت وبيخليه سريع جدا. فان شاء الله احنا كده خلصنا، ودي الخلاصة كده بتاع الفيديو. يا رب يكون فهمت. ما تنساش بقى تشترك زي ما قلت لك في القناة عشان تسمع الفيديو الجاي، تبقى أول واحد سامعه إن شاء الله وتفهمه كويس. والفيديو الجاي هيبقى آخر فيديو في الشبكات، هيبقى عبارة عن إن إحنا هنوضح اللاير دي بتاع الأجهزة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.